منين طلعتي بهالحكي؟ ليشك هيك ملبكي؟ بصراحة قولي شو بكي، أنا بدي أعيش بسلام. منين طلعتي بهالحكي؟ لا.